جيد. الآن سوف نبدأ البرمجة الذهنية. كل هذا فقط تهيئ، لم نبدأ بالبرمجة الذهنية. جيد. فلكي نقوم بالبرمجة الذهنية فنحتاج إلى جملة واحدة. فهناك عدة طرق لهذه البرمجة، هناك الجملة، القصة، الفيلم، هناك عدة طرق، ولكن سوف نقوم نحن في هذه الحصة بالبرمجة بجملة واحدة، بالجملة. فهذه الجملة فيها خصائص معينة. في جملتك التي الآن قد بدأت بكتابتها لا بد أن تتوفر في هذه الخصائص. سوف أشرح لكم هذه الخصائص. أول خاصية، يجب أن تكون فيها صورة. في جملتك التي كتبت لا بد أن يكون هناك صورة لذلك العمل أو لذلك المكان أو ذلك الشخص الذي سوف تذهب عنده أو ذلك الفعل، أو لا بد من وجود صورة تستطيع أن تصور تلك الجملة. لا بد من صورة. فالذي كتب ولم يجد صورة في جملته فعليه أن يضيف شيئا فيه صورة معينة. مثلا أحدا رغبته أن يستيقظ في وقت معين، فصورته هي تلك الساعة والفراش وكيف هو الجو، الضوء في الجو كيف سوف يكون. فلا بد من هذه الصورة، لا بد من الصورة. إذن هل الجميع وجد الصورة في جملته؟ جيد. سوف نضيف أحاسيس لجملتك. فقلنا أن العقل الباطني يسجل الصورة مع الشعور. فهو الرابط الذي يسجل. فإذا هنا في هذه الجملة تنقصها الأحاسيس والمشاعر، فهي ليست جملة صالحة للبرمجة، فهي جملة خاطئة في البرمجة. فلا بد من شعور. إذا ما المثال ماذا يمكن أن أضيف إلى هذا؟ يمكن أن أضيف عوض معهم، سوف أضيف إذن ألعب مع أبنائي الأعزاء. هنا ظهر الشعور، ظهر الإحساس الذي سوف يسجل في الباطن. الأعزاء، أبنائي الأعزاء. زائد سوف ألعب مع أبنائي الأعزاء كرة القدم الرائعة أو الجميلة أو إلى غير ذلك. يزيد وصفا وأحاسيس لكي تحفز عقلك الباطني لفعل ذلك الأمر. كالطفل الصغير تقول هذا الشيء جميل، حلو، رائع، ممتع. لا تقول هذا فعل يجب أن تقوم به لأن فيه مصلحة لك. هذه الجملة لن يفهمها، هي جملة خاطئة في البرمجة. فلا بد أن تضيف أحاسيس ومشاعر ووصف وجمال وروعة ومتعة إلى غير ذلك. جيد. فإذا ممكن أن نملئ هذه الجملة بكلمات هكذا فيها أحاسيس ومشاعر. ففي جملتكم حاولوا أن تضيفوا، إذا لم يكن هناك أحاسيس ومشاعر، أن أضيفوا وصفا لفعلكم لعملكم، أنه ممتعا، أنه رائعا، حلوا، لا أدري أي وصف أضيفه إلى مريحا، جميلا، مريحا، نعم، ممتعا، نعم. إذن صور، أحاسيس. نستمر. لا لماذا؟ لا للنفي. يعني في جملتكم لا يجب أن يكون فيها كلمة واحدة سلبية. ما معنى ذلك؟ التلميذ يريد أن ينجح فيريد أن يقوم بذلك ببرمجة، فيقول أريد أن لا أسقط فيها كلمة سلبية، أسقط فيها لا. فلا النافية لا يفهمها العقل الباطني، لا يفهمها.
مثلا أقول لعبد الرحمن لا تفكر في الأسد، لا تفكر في الأسد، لا تفكر في الأسد. ما هي الصورة التي قد أتت؟ الأسد، الأسد. لا يفهم النفي. الصورة تأتي من العقل الباطني، هو الذي يسجل الصور والمشاعر، فهو لا يفهم النفي. إذا طلبت منه شيئا بالنفي أنت لا تريد فعل هذا الشيء أو لا تريد أن تشعر بهذا الشعور وتقول أنا لا أريد النفي، فإنك سوف تسقط في كلمة سلبية. وحتى إن لم تسقط في كلمة سلبية فهو لا يفهم، لا يفهمها، سوف يذهب مباشرة إلى الفعل. لا أريد أن أخاف سوف يعطيك الخوف، لا أريد أن أمرض سوف يعطيك المرض إلى آخره. فلا لا تكون لا تكون في جملتكم شيء فيها لا أو فيه كلمة سلبية. لا تكون هناك كلمة سلبية في جملتكم. جيد، لأن الكلمات لها موجات، كل كلمة، الكلمات الإيجابية لها موجات من صفاء ومن ضوء ومن فرح، والكلمات السلبية لا عكس ذلك. جيد، لا للنفي. إذن لا الثانية لا للإجبار. معنى لا للإجبار في كلمة لن يكون هناك تعبير في إجبار. علي أن أفعل كذا، فهذا واجب أن أقوم به. فهذه الكلمة اللي فيها إجبار لا يجب أن تكون، ليس هناك إجبار، لأننا نحن نتحدث عن الرغبة، برغبة بمتعة، ليس لأنها ضرورية. لا نتكلم على الضرورة، فهو لا يفهم الضرورة، مثل الطفل الصغير لا يفهم مصلحته. قد يذهب إلى النار، فإذا قلت له أزل هذه بقوة عوضها قل له خذ حلوى وأعطيني هذه، فسوف يتركها برغبة بدون إجبار. لماذا؟ لأن هناك حلوى تعجبه. كذلك في جملتك السحرية يجب أن تكون هناك حلوى، متعة، ولن يكون هناك إجبار. فهو لا يفهم المصلحة، لا يفهم الضرورة، ضرورة الحياة الواقع، لا يفهم هذا أمر مستعجل علي أن أقوم، لا يفهم كل هذا. فهو يتحرك بالرغبة والمتعة. جيد، إذن لا للإجبار. وفي هذه الخاصية يمكن أن نضيف شيئا لكي نبين أنه ليس هناك إجبار. ماذا يمكن أن نضيف؟ يمكن أن نضيف كلمة طلب وتوسل. يعني تطلب من ذاتك، تقول أرجوك، أطلب منك، أتودد إليك، أتوسل إليك في جملتك. فحاولوا أن تضيفوا هذه العبارات. أنت تطلب من ذاتك بتودد ولطف، كالطفل الصغير تناديه بلطف، ليس لأن عندك القوة عليه تتكلم معه بتلك الشخصية. فمع ذاتك ليس لك تلك القوة، ليس لك تلك القوة، وهو الذي يحكم. فعليك أن تطلب منه بلطف، تطلب من ذاتك بلطف. ويمكن أن تسهل هذه العملية بإدخال كنيتك في البرمجة. نبيل الروزي، ممكن أن أدخل أرجوك يا روزي، ولا أرجوك يا نبيل الروزي كذا وكذا، أريد كذا وفعل كذا لأنه ممتع وكذا إلى آخره. فهو جميل أن تضيف اسمك بالطلب لجملة البرمجة. فحاولوا أن تضيفوا هذا الطلب، أرجوك أو أتودد إليك إلى آخره. قد اقتربنا من النهاية قد اقتربنا من النهاية. فشيء رائع أنكم تغيروا الجملة، لا تملوا من الكتابة، تعيدها وتعيدها حتى تصبح جملة متقنة فعالة. إذن غيروها كما شئتم، لا تخافوا على المداد.
في النهاية سوف تجدون جملة رائعة لا أظن أنكم قد كتبتم مثلها في حياتكم. بقيت لنا 3 خصائص فقط. جود عبد الرحمن. فإذا نستمر لأنكم سوف تزيدوا وتغيروا في تلك الجملة. إذا الخاصية الخامسة هي مثل. ما معنى مثل؟ معنى مثل أنني في حياتي اليومية أقوم بعمل ما يعجبني، أقوم به باستمرار وأجد فيه حلاوة وأجد فيه متعة ويعجبني إلى غير ذلك، ومسجل عندي وهو سهل في التطبيق. فهنا سوف أربط الجملة ورغبتي في العمل الذي أنتظر أن أقوم به بالعمل الذي أقوم به دائما. فهنا سوف أقوم بصناعة طريق بين عملين. طريق سوف يصنع عقلي الباطن هذا الطريق، هذا الطريق بين العمل الذي أقوم به دائما كل يوم أو كل أسبوع بمتعة وحلاوة وفرح. أختار عمل في القمة فيه سهولة 10/10، فيه متعة وفرح 10/10، ولكن لا يكون عملا غير منسجم مع عقل الواعي. انتبهوا، معنى هذا لا أختار عملا أنا أقوم بحيث لأن فيه متعة وفرح وحلاوة، ولكن لما أنتهي منه عقل الواعي يقول لي قد بلغت في فعل هذا العمل، أو ربما عليك أن تنقص أو لا تفعل أو لا. عمل 100% ما بين عقل الواعي وعقل اللاواعي، يعني لدي انسجام تام، عمل منسجم مع مبادئي مع قناعاتي مع كل شيء واحد، عمل واحد أقوم به بانسجام مع عقل الواعي واللاواعي. فهمتم قصدي؟ صعب ما لقيتش إضافة كلمة مثل. لا، سوف نضيف مثل. لما تصنع الجملة سوف تقول مثل ذلك العمل. من لم يجد سوف يقول مثل شرب الماء في اليوم الحار فقط. إذا لم تجد عملا بهذه القوة اكتب مثل شرب الماء في اليوم الحار. فهو شيء سهل 10/10 وممتع 10/10، وأقوم بانسجام ما بين عقل الواعي واللاواعي. ما؟ إذا مثل جيد. مثل بقيت هناك خاصيتين